السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحتين 102 و 103 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا اكتيفيتي اورال، أنشطة شفوية. ديكريغ ان ميتيي، أننا نوصفوا واحد المهنة. عندنا مجموعة من الصور نتعرفوا على بعض المهن في جوبسيرف اي جو ديكوفر، يعني ألاحظ واكتشف. السؤال المحوري اللي يقولوا لنا في الأول هو كو بوتي دير دو ترافاي دو طون بابا أو دو تا مامون. شنو يقدر تقول لنا على العمل ديال الأب ديالك أو الأم ديالك؟ واضح شنو تقدر تقول عليه؟ هنا مجموعة من الصور، 4 ديال الصور عندنا هنا. الصورة الأولى كما كتشوفوا هذه طبيبة بيطرية. باش عرفنا طبيبة بيطرية؟ لأنها فوق هاد الطاولة ديال الفحص كاينة واحد الحيوان كلب صغير. هنا واضح بأن هذا صيدلي، باش عرفناها بأنه هو كيوري واحد الدواء وكيوري المريض كيفاش يشربوه. هنا كاينة مجموعة ديال الأدوية اللي كيبيعها. هنا كيبان بان الفلاح كيحرث الارض ديالو، هو سايق التراكتور. هنا باينه الاثار ديال الحرث. هنا كيبان لنا بان هذا واحد العامل ديال النسيج، هو كينسج اما زربيه ولا شيتو. تلاحظوا هذه الاله ديال النسيج اللي عنده. في الاول عندنا الاسئله ديال جو ريبون او كونسين، يعني اجيب على التعليمات اللي معطيه لي. السؤال الاول فيها شنو كيقول؟ قال لك كو فون لي بيرسوناج سور شاك ديسان. شنو كيديروا هاد الشخصيات في كل رسم؟ و كومون لو سي تو، وباش عرفتيها؟ كتلاحظوا حنا هضرنا على هاد الشخصيات كل واحد فيهم شنو كيدير، وغنجاوبوا كاع باش عرفنا هاد الشيء غادي نعطيو الاجابه عليه. عندنا اون فيتيرينير كي سواني ان شيان. هادي اش كتسمى؟ هادي طبيبه بيطريه كتعالج هاد الكلب. سي اون فيتيرينير كي سواني ان شيان. هذا شنو هو؟ هذا صيدلي اللي كيعطي نصيحه للمريض. اذا شنو نقولوا؟ ان فارماسيان كي كونسي ان مالاد. ثم هذا الفلاح هذا شنو كيدير؟ هذا شنو نقولوا عليه؟ نقولوا سي ان كولتيفاتور، فلاح كي لابور سون شون، اللي كيحرث الحقل ديالو. سون شون افيك باش كيحرثوا افيك ان تراكتور، افيك ان تراكتور. وهذا هذا العامل ديال النسيج شنو نقولوا؟ ان تيسرون. علاش سمينا ان تيسرون؟ لانه كيخدم في لي تيسي، يعني كيخدم في التواب، يعني كيصاوب الثوب. النسيج كي تيس ان تيسو و ان تابي، اللي كينسج واحد الثوب او واحد الزربيه. تابي الزربيه. واضح؟ اذا كل واحد عرفنا شنو كيدير. هنا السؤال الموالي قال لك باش عرفتيه؟ لان هنا شنو قال لك؟ قال لك كو فون لي بيرسوناج سور شاك ديسان، عرفناهم شنو كيديروا. دابا قال لك كومون لو سي تو، باش عرفتيهم؟ هذا باش عرفتيه فلاح، هذا باش عرفتيه عامل النسيج، الاخر باش عرفتيه فرماسيان، وهذه باش عرفتيها طبيبه بيطريه. اذا نقولوا باش عرفناهم. هذه باش عرفنا طبيبه بيطريه. il y a un chien sur la table de consultation. كاين عندها واحد الكلب في الطاوله ديال الفحص. اذا شنو كتفحص الكلب؟ شكون غادي تكون اللي كتفحص الكلب؟ فقط الطبيبه البيطريه. هنا لو فارماسيان بورت اون بلوز. عرفنا هذا فارماسيان، فارماسي، هذه فارماسي، هذه صيدليه، وهذا ان فارماسيان. فارماسيان هو العامل الصيدلاني. هذا باش عرفنا بديك اللبسه البيضاء ديالو. اون بلوز، il porte une blouse de travail، بلوزه ديال الخدمه. اي فون دي ميديكامون، او كيبيع دي ميديكامون. لي ميديكامون هما الادويه. شكون اللي كيبيع الادويه فقط؟ واش كيتباعوا في الحانوت؟ لا، كيتباعوا في الفارماسيان. نشوفوا لو كولتيفاتور باش عرفناه، هذاك فلاح، لانه يكوندوي سون تراكتور، كيسوق التراكتور. اي اون فوا لي تراس دو لابور، وكنلاحظوا كاين الاثار ديال الحرث. ها هما لي تراس دو لابور، وكيبان لنا المحرث ها هو اللور. اذا هذا الفلاح يحرث الارض. هذا الشخص الثاني اللي كينسج الثوب او الزربيه، عرفناه بانه لو تيسرون تيس اي افونس دون لا كرياسيون. راه كينسج ومتقدم في العمل، لانه ضارب تقريبا النص ديال الزربيه. هو واصل في النص. دون لا كرياسيون دو ليتوفل كيل فابريك، داك الخدمه اللي كيخدم هذاك الثوب اللي جالس كيصاوب. واضح؟ ندوزو السؤال الموالي، هو السؤال رقم 2. قال لك كومون سون تيل ابيي. شنو لابسين هاد الناس هادو؟
comment sont-ils habillés شنو كتلاحظوا على هاد الطبيبه البيطريه والفارماسيان لابسين طابليات اذا شنو غنقولوا لا فيترينير يعني الطبيبه البيطريه et le pharmacien والصيدلاني porte شنو كيلبسوا un tablier ولا نقولوا لها une blouse blanche un tablier blanc ولا une blouse blanche اما تقول طابليه بيضاء ولا بلوزه بيضاء. بالنسبه لو كولتيفاتور الفلاح نشوفوا شنو لابس الفلاح. كولتيفاتور شنو كيبان لكم لابس؟ سروال زرق وكاسكيطه وتريكو. اذا شنو غنقولوا شنو لابس؟ لو كولتيفاتور بورت ان بونطالون بلو سروال زرق ان تريكو اي اون كاسكيت ولابس واحد التريكو وكاسكيطه. بالنسبه لهذا العامل هذا شنو لابس؟ لابس طاقيه لابس جيلي ولابس واحد القميجه هي مقفضه لكم. اذا شنو غادي نقولوا لابس هذا العامل النسيج؟ اذا لو تيسرون بورت ان جيلي فير هذاك عامل النسيج كيلبس واحد الجيلي خضر و اون شوميز بلو سيال واحد القميجه فيها زرق سماوي ازرق سماوي بلو سيال اي ان بوني. لو بوني هو الطاقيه ان بوني. نمر الان السؤال رقم 3. نشوف السؤال رقم 3 شنو مطلوب منا. قال لك que veux-tu faire plus tard comme métier شنو بغيتي دير انت من بعد كعمل؟ شنو بغيتي تخدم من تكبر في المستقبل؟ شنو بغيتي تخدم؟ الجواب مثلا كل واحد فيكم جاي يدير شنو الخدمه اللي بغا يدير. انا درت جو فو اتر ان بروفيسور انا بغيت نكون استاذ pour enseigner les élèves باش نعلم الاطفال. فيها اجر مع سيدي ربي وفيها الربح مع التلاميذ. واضح؟ اذا نشوفوا لو ديالوج ومن بعد نرجعوا نكملوا الاسئله ديال الفهم. لو ديالوج شنو فيه الحوار؟ ان فخير اون سور واحد الولد واحد الاخ واحد الاخت. ان فخير اي اون سور جو لا دوفينات لي دوفينات دي ميتيي كيلعبوا ديك اللعبه ديال الفوازير. يعني بحال كتقولوا حجايه شنو مثلا هاد الخدمه هادي اش كتعرف على هاد الخدمه هادي هو الثاني كيولي يزيرها يقول انت اش كتعرفي على هاد الخدمه هادي. يعني بحال الفوازير كيلعبوها على حساب على الاعمال على المهن والحرف. هنا tu sais ce qu'est un musicien. اذا البنت شنو قالت؟ البنت بداو بالبنت. البنت قالت له واش كتعرف شكون هو الموسيقي؟ tu sais ce qu'est un musicien. اللي جاوبها غادي غيولي هو يطرح السؤال. tu sais ce qu'est un musicien واش كتعرف شكون هو الموسيقي؟ قال لها bien sûr c'est la personne qui crée de la musique. طبعا هو الشخص اللي كيخلق لنا الموسيقى كيصاوب لنا الموسيقى. et toi tu sais ce que fait une avocate. لا وانت واش كتعرفي شكون هو المحامي؟ et toi شكون هي المحاميه؟ et toi tu sais ce que fait une avocate. شنو كدير المحاميه؟ شنو الدور ديال المحاميه؟ لافوكا هو المحامي. لافوكات من كتزيدوا او هي المحاميه. قال لها elle défend les gens au tribunal. المحاميه شنو الدور ديالها؟ كتدافع على الناس في المحكمه au tribunal. et toi qu'est-ce que tu veux être plus tard. وانت شنو بغيتي تكون من تكبر؟ شنو قال لها الولد؟ قال لها je veux écrire des livres. انا باغي نكتب الكتوبه يعني نولي كاتب. et raconter des histoires ونحكي حكايات aux gens للناس pour les faire rêver باش يبقاو يحلموا بدوك الحكايات اللي قاعدين نحكي لهم. et toi وانتي؟ قالت له هي moi je veux inventer des jeux pour les enfants malades. أنا باغي نصنع ألعاب للناس للأطفال اللي مرض يعني اللي جالسين ما كيقدروش يتحركوا وخصهم يدوزوا الوقت يدوزوه بالألعاب. أنا باغي نصاوب لهم ألعاب et qui ne peuvent pas aller à l'école. الأشخاص اللي ما قادرينش أنهم يمشيو للمدرسة. c'est chouette comme travail. قالت له هذا عمل رائع. et puis je travaillerai à la maison. ومن المميزات ديالو هو اننا نخدموا غير من الدار يعني ما نضطرش نمشي للخدمه غير في البيسي ديالها وتبدا تصنع
الالعاب. دوك الالعاب دوك لي زابليكاسيون ديال الالعاب بحال فري فاير بحال بابجي بحال الى غير ذلك. اذا هي غتولي مطوره العاب وهو باغي يولي كاتب. نعاودو لو ديالوغ. Un frère et une sœur jouent les devinettes des métiers. Tu sais ce qu'est un musicien? Bien sûr, c'est la personne qui crée de la musique. Et toi, tu sais ce que fait une avocate? Elle défend les gens au tribunal. Et toi, qu'est-ce que tu veux être plus tard? Je veux écrire des livres et raconter des histoires aux gens pour les faire rêver. Et toi? Moi, je veux inventer des jeux pour les enfants malades et qui ne peuvent pas aller à l'école. C'est chouette comme travail et puis je travaillerai à la maison. هنا غتعلموا كيما اي استاذ في اول السنه الدراسيه كيطرح عليكم يقول لك عرف راسك شكون شنو سميتك فين كتسكن سميت باك المهنه باك المهنه امك وكيقول لك حتى شنو باغي تولي في المستقبل يعني شنو المهنه اللي شاغله بالك وباغي وعندك امال او طموح انك تولي لها في المستقبل تولي كديرها في المستقبل. نعاودوا نقراو هذا لو ديالوغ كلمه بكلمه باش تسهل عليكم الحفظ ديالو. Un frère et une sœur jouent les devinettes des métiers. Tu sais ce qu'est un musicien? Bien sûr, c'est la personne qui crée de la musique. Et toi, tu sais ce que fait une avocate? Elle défend les gens au tribunal. Et toi, qu'est-ce que tu veux être plus tard? Je veux écrire des livres et raconter des histoires aux gens pour les faire rêver. Et toi? Moi, je veux inventer des jeux pour les enfants malades et qui ne peuvent pas aller à l'école. C'est chouette comme travail. Et puis, je travaillerai à la maison. واضح؟ دابا نشوفوا الأسئلة ديال الفهم. عندنا جيكوت et je réponds aux questions. استمعنا لو ديالوغ. دابا نجاوبوا على الأسئلة ديال الفهم. Qui sont les enfants qui parlent? شكون هما الاشخاص اللي كيهضروا في هذا الحوار؟ تقول les enfants qui parlent sont un frère et une sœur. هما واحد اخ واختو جالسين كيهضروا على المهن والحرف. De quoi parle-t-il? على واش كيهضروا؟ De quoi parle-t-il? Il parle des métiers. كيهضروا على المهن والحرف. Non, que veut faire chacun des enfants plus tard? شنو باغي يدير كل واحد من هاد الأطفال من بعد plus tard من بعد شنو باغي يدير؟ الولد باغي يكون écrivain. Le garçon veut être un écrivain et la fille veut être une développeuse يعني مطورة ديال الألعاب. Développeuse de jeux. Développeuse de jeux يعني مطورة ألعاب. السؤال هنا قال لك que dit chaque enfant sur le métier qu'il a choisi. شنو قال كل واحد فيهم على العمل اللي اختار؟ يعني الولد شنو رأيه في ذاك العمل اللي اختار؟ الولد قال لك سي ان ميتيي كي في ريفي. هاد المهنه ديالو ديال الكاتب كتخلي الناس يحلموا لانهم كتقرا كتاب راه ماشي بحال كتشوف فيلم. كتشوف فيلم راه كتشوف الشخصيه كيفاش دايره كتشوفوا شنو غادي يدير ولكن كتقرا كتاب كتبقى تتخيل يعني بحال كتحلم كيقول راه مشى هكا راه طويل هذا انت كتبقى تتخيل الاحداث فهمت. اما فيلم كاين فرق ما بين الفيلم والكتاب. الكتاب كتخيل انت الشكل ديال الاشخاص وكتخيل الشكل ديال المكان
ملي كيوصف لك هو انت كتبقى تتخيل. اذا هو بحال كيخليك تحلم، ان ميتي كي في غيفي، كيخلي الناس يحلموا. وهي شنو قالت على المهنه اللي باغا دير؟ هي قالت لك سي شويت كوم ترافاي، قالت لك هذا العمل ديال مطور الالعاب راه رائع، خدمه ما فيهاش تماره وممتعه. اي بوي جو ترافايوغي على ميزون، شحال ممتع انك تخدم في الدار في البيسي ديالك، كلشي حداك، مثلا والديك حداك، خوتك حداك، وانت مثلا تجوع تهبط تاكل تشرب، فهمت يعني. ممتع العمل في المنزل. واضح. ندوزو الاسباس بروجي. شنو عندنا هنا ديال مشروع القسم نشرحوه. هنا قالك شوازي 4 ميتيي، اختار 4 ديال المهن كو تو ام اللي كيعجبوك اللي كتبغيهم. تروف دي فوتو وقلب لهم على صور، بحال اللي شفنا هنا، هاد الفيتيرينير وهاد الفارماسيان وهاد الفلاح وهاد داك عامل نسيج، بحال هكا ثاني قلب على شي 4 ديال الخدمات اخرين ماشي هادو النيت. trouve des photos اللي لهم الصور et nomme chacun des métiers que tu as choisi وقلنا الاسم ديال كل مهنه. مثلا غتعزل خباز، غتعزل جزار، غتعزل، اذا عزل بعض المهن كما بغيتي ودير لهم الصور ديالهم ودير الاسماء ديالهم. هكا كملنا الصفحه 102 والصفحه 103. الى اللقاء.